Coucou les amis، j'espère que راكم كاملين مزيان ودوزتو نهار زوين. وانا خاصني ندوز هكا باش ندرق هادي. OK، donc مرحبا بكم في فيديو اخر، فيديو جديد sur ma chaîne. هاد الفيديو غادي يكون من تحت الطلب ديالكم من اخر فيديو اللي كنت درت ديال SHEIN. اللي مازال ما شافوش يدخل دابا دابا يشوفوا، غادي نخلي لكم هنا. من اخر فيديو اللي كنت درت، بزاف ديال les messages وصلوني في انستغرام وبزاف ديال les commentaires. كانوا بزاف الناس كيسولوا على بزاف ديال الحوايج، كيفاش ندوزو la commande بوحدنا، كيفاش ما نخلصوش la livraison، شحال ديال الوقت باش توصل la commande. المهم كانوا بزاف ديال les questions، انا غادي نجاوب عليهم كاملين وغادي نوريكم الطريقة كيفاش تقداو بوحدكم، ما تخلصوش la livraison وبزاف بزاف ديال الحوايج. المهم انكم خاصكم تفرجوا في الفيديو كامل حتى الاخر. ودابا غادي نبداو الفيديو ديالنا، ولكن اول حاجة انني بغيت نشكركم بزاف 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 على التفاعل ديالكم، على التعاليق ديالكم زوينين، على الدعم ديالكم. وهذا الشيء بان في الفيديو الاخر ديال SHEIN اللي كنت حطيت، انه وصل 20,000 مده قصيرة بزاف. داكشي علاش بغيتكم تبقاو مدعميني وتبقاو تقولوا لي الراي ديالكم في les commentaires باش نعرف انني الا كنت درت شي اخطاء في الفيديو الاولاني ما نعاودش نديرو في الفيديو الثاني. وبغيت نشكر حتى الناس اللي صيفطوا لي des messages في انستغرام. بالنسبة للناس اللي مازال ما عنديش في الانستغرام، هذا هو الانستغرام ديالي، هذا le compte انا نسيتو مؤخرا. بغيتكم كاملين تدخلوا عندي حتى كن partager فيه وغادي نولي ن partager فيه اكثر شي حوايج اللي ما كن partager همش في يوتيوب. داكشي علاش كنتمنى انكم تدخلوا عندي كاملين. Alors في هذا الفيديو غادي نشرح لكم كيفاش انكم تقدروا تقداو من SHEIN بجوج طرق: سواء ان عندكم بزاف ديال les articles، يعني واحد ال montant اللي كبير اللي واصل 1000 درهم، سواء انهم عندكم des articles اللي قلال بواحد ال montant اللي صغير اللي بادي غير من 50 درهم. غادي نشرح لكم كيفاش انكم ما تخلصوش la livraison 250 درهم، شنو الاخطاء اللي ما خاصكمش ديروا باش ما تشدش لكم la commande ديالكم في الديوانه. غادي نشرح لكم ثاني كيفاش انكم قبل ما تاخذوا هذيك l'article شنو خاصكم تشوفوا وشنو خاصكم تعرفوا باش ما تقولبوش في هذيك l'article قبل ما تاخذوها. غادي نوريكم كيفاش انكم تجمعوا les points في SHEIN باش منين تبغوا دوزوا la commande ديالكم انهم كينقصوا لكم فلوس. وغادي نعطيكم واحد الحاجة اللي غتعجبكم بزاف، اللي هي واحد الكود ديال الكوبون ديال 20%. هاد الكود ما غتلقاوش في SHEIN، انا كنخدم به وغادي نوريكم كيفاش انكم تقدروا تخدموا به. في SHEIN انهم déjà عاطينكم كوبون ديال 20%، ولكن كتخدموا به الا وصلتوا la commande ديالكم 1500 درهم. والا وصلتوها 1500 درهم وخدمتوا بهذا الكوبون اللي غادي يعطيكم ديال 20%، غتحسب عليكم la livraison 250 درهم. يعني داكشي علاش هادي التقوليبه اللي دايرين اللي مخلي الناس انهم ما كيقدروش يستافدوا من هذاك الكوبون ديال 20%. انا غادي نعطيكم الكود اللي كنخدم به، غادي تخدموا به حتى نتوما، وماشي بالضرورة حتى توصلوا ل 1500 درهم، تقدروا تخدموا به غير من 1200 درهم، 1000 درهم بحال هكا. غتخدموا بهذا الكوبون غادي ينقص لكم 20% من la commande ديالكم. اول حاجة واللي خاص تعرفوا ان اي واحد بغى فيكم يدوز la commande خاص ضروري تكون عنده la carte internationale، ماشي غير من SHEIN، من اي site اخر خاص ضروري تكون عندك la carte internationale. كاين اللي غادي يسمع هادي حتى ما عندوش ما غيكملش الفيديو، لا بالعكس راه اسهل حاجة. غادي تمشي la banque ديالك، غادي تقول لهم انني بغيت نولي نتقدى من برا، خاصني la carte internationale. سواء انهم غادي activer لك crédit dotation، انا غادي نوريكم منين، سواء انهم كيقادوها لك. يعني راه اسهل حاجة، ما فيهاش شي حاجة اللي صعيبة. ودابا انني غادي ندخل l'application، غادي نوريكم كلشي ملي كتدخلوا شنو كيخرج لكم، شنو خاصكم ديروا من الاول حتى الاخر ملي كتبغوا دوزوا la commande. غادي نوريكم les étapes كاملين، غادي نوريكم les offres اللي كيكونوا حاطين SHEIN مرة مرة فين كيكونوا، les promos اللي كيكونوا ديما حتى هما فين كيكونوا، شنو كاين في SHEIN حيت ما فيهاش غير حوايج البنات، راه فيهم بزاف ديال الحوايج. غادي نوريكم شنو كاين. المهم غير تبعوا الفيديو حتى الاخر. ودابا نمشيو. اول حاجة هي خاصنا ن installer يو l'application ديال SHEIN. من بعد ما كن installer يوها وكندخلوا، هذه هي الصفحة الاولى اللي كتخرج لينا في l'application. ديما خاصنا نشوفوا في هذه البلاصة حيت هنا كيكونوا كاتبين شحال اقل نسبه ديال الفلوس اللي خاص تكون في la commande وشحال ما نفوتوش باش تحسب لينا la livraison غير 10 دراهم وماشي 250 درهم. وهنا SHEIN ولاو دايرين ديما اننا خاصنا ما نفوتوش 999 درهم، يعني الا فتنا غادي نخلصوا 250 درهم ديال la livraison. و parfois كيكونوا دايرين des offres، بحال هنا الا قريتو انهم دايرين واحد l'offre، الا وصلتي la commande ديالك 999 درهم كتستافدي من واحد le cadeau، يعني كيكونوا عاطينك واحد 5 ولا 6 ديال les cadeaux وانت كتختاري فيهم واحد اللي كتاخديه فابور. وهادو هما les coupons اللي كيكونوا عاطينا Shein. الا وصلتي 699 درهم كتستافدي من 10%، الا وصلتي 999 درهم كتستافدي من 15%. يعني هادوك le code هما هادوك ثلاثة الحروف اللي كاينين لتحت، غادي نوريكم من بعد فين غادي تقدروا تستعملوهم. وهذاك ناقص 20% هو اللي كنت شرحت لكم في الاول، ان خاصك تتوصلي la commande ديالك 1499 درهم، ديك الساعة عاد تقدري انك تستافدي من 20%، ولكن غيحسبوا لك la livraison 250 درهم. داكشي علاش قلت لكم انا غادي نعطيكم الكوبون ديال 20% اللي غادي تقدروا تخدموا به ابتداء من 500 درهم، انكم تقدروا تخدموا من هذاك 20%. وهنا غادي نهبطوا لتحت باش نشوفوا les offres اللي دايرين Shein. هنا دايرين هاد l'offre انك الا خديتي شي article من هادو اللي حاطين هما، عندك الحق في l'article الثانية اللي كينقصوا لك منها 99%. يعني الاولى انك تخلصها بالثمن ديالها، والثانية كتحسب لك غير بدرهم ولا 2 دراهم. مثلا غادي نشوفوا شي article هنا اللي غاليه، مثلا كاينه هذه 213 درهم. انا غادي غير نجربو وغادي نشوفوا شي وحده اخرى حتى هي تكون تقريبا في الثمن ديالها، حتى هي غاليه. غادي نشوفوا هذه 207 دراهم. voilà، الاولى انها كتحسب لينا بالثمن ديالها 213 درهم، والثانية تحسبت لينا غير ب2 دراهم، اللي حتى الاولى كتخلصها بالثمن ديالها والثانية كينقصوا لك منها 99%. وهنا كاين هاد l'offre الثاني، الا خديتي شي article ب 99 درهم كينقصوا لك منه 10 دراهم، والا خديتي شي article اللي ب 169 درهم والفوق كينقصوا لك منه 30 درهم. donc غادي نشوفوا هنا هادي اللي دايرة 198 درهم، يعني غادي نقصوا لينا منها 30 درهم. غادي نشوفوا، voilà، هاي انها تنقصات منها 30 درهم وبقات غير ب 168 درهم. وهنا كيكون هاد vente flash اللي كيخليوه 24 ساعه، كيكونوا فيه des articles اللي رخاص بزاف، يعني كيكونوا ناقص 70%، 60%، 80%، يعني كيكونوا قل من نص الثمن ديالهم الاصلي بزاف. اول حاجة هي غادي نجيو لهاد البلاصة هنا اللي غادي ندخلوا لها، وغادي يطلعوا لينا الحوايج اللي كاينين كاملين هنا. باش تعرفوا ان Shein راه ما فيهاش غير الحوايج ديال les femmes، كاينين ديال les femmes les grandes tailles ها هما كاينين هنا، كاينين ديال les enfants ها هما ديال الوليدات والبنات الصغار، وحتى les bébés انهم حاطين الحوايج ديالهم. كاينين حتى ديال الرجال اللي كتدخلوا ليهم من هنايا، حتى هما كاينه اي حاجة احتاجوها كاينه في هاد البلاصة. donc غادي نرجعوا هنايا البلاصة ديال les femmes. في هاد البلاصة هنا حاطين لينا كلشي، يعني اي حاجة بغينا كندخلوا ليها نيشان. مثلا بغينا des sacs كنوركو على هاد les sacs كيخرجوا لينا كاملين، بغينا des robes كنوركو على هاد robes انهم كيخرجوا لينا كاملين. دابا غادي ندوزو بحال بغينا نتقداو des articles، غادي ندخلوا لهاد البلاصة ديال les t-shirts. voilà كيخرجوا لينا كاملين داكشي اللي كاين. غنشوفوا هاد التيشيرت، voilà هنا ال prix ديالو 127 درهم. هنا حاطين les tailles، كاين taille small و medium و large. قبل ما غادي نختاروا ال taille غادي نهبطوا شوية، غادي نشوفوا هنا كيكونوا حاطين لينا المانكان شنو لابسه. يعني هاد المانكان لابسه taille S، ها هي فين كاتبينها لينا هنايا. وغادي نهبطوا نشوفوا في هاد البلاصة، نشوفوا الناس على اشنو حاجة اللي فوطاو عليها اكثر، واش ان هذيك l'article ال taille ديالها كبيرة ولا ال taille ديالها صغيرة ولا ال taille هي هذيك. الا كانوا بزاف اللي فوطاو على ان ال taille هي هذيك غناخذوا ال taille اللي normalement ديما كنلبسو. فوطاو على ان ال taille كبيرة غادي ناخذوا ال taille صغر من ديالنا باش يلا تجينا هي هذيك. الا فوطاو على ان ال taille صغيرة غادي ناخذوا taille كبيرة باش تجينا هي هذيك. وثاني حاجة هي اننا غادي نهبطوا les commentaires باش نشوفوا des photos réelles ديال هذيك l'article كي دايرة. ديال الناس اللي déjà انهم خداو هاد l'article، انهم soit كيصوروها ولا كيتصوروا بها وكيحطوها هنايا في بلاصة les commentaires. يعني هادو جوج حوايج خاصنا نشوفوهم قبل ما ناخدو l'article وقبل ما نختارو اينا taille بغينا. الى عجبتنا، donc غادي ناخذ مثلا taille S وغادي ندير لها هنا هاد اللعيبة ديال ajouter باش تدخل عندي le panier هنا. يعني اي حاجة انني بغيتها كتدخل عندي هنايا. وثاني حاجة اللي غادي ندوزو لها واللي كيلقاو فيها بزاف البنات مشكل هي les sacs. انا كنصحكم انكم ما تبقاوش تاخذوا les sacs اللي كيبانوا لكم هابطين في الثمن بزاف، يعني هابطين على 50 درهم مثلا. بحال هاد le sac انه كيبان لكم انه كبير، ولكن هو راه صغيور بزاف، وحتى انه من الداخل ديالو يعني كاين غير الجلد بوحدو. غادي نوريكم. voilà، ها هي déjà ان شي وحده انها خدات ومصوره من الداخل كي داير، يعني ما فيه لا جيوب لا حتى شي حاجه، وصغيور بزاف. donc غادي نشوفوا des sacs اخرين. مثلا هاد le sac هنا حاطين ليا le prix ديالو، هنا les couleurs ديالو كاملين، وفي les commentaires bien sûr ان déjà الناس اللي خداوه كيكونوا حاطين des photos réelles ديالو. donc الى عجبكم انكم كتمشيو حتى هو كديروا ليه ajouter هنا صافي، وكيدخل عندكم ال panier هنايا، وكنبقاو غاديين على هذا الشكل. يعني اي حاجة عجبتنا كنديروا ليها نفس هاد الطريقة. et voilà، مثلا هادو هما les articles اللي عجبوني، يعني اللي بغيت ناخذ. تاني حاجة هي هنايا، هذا هو le cadeau اللي كنت انني هضرت عليه في الاول. كيعطيوك ثلاثة ديال les choix، يعني كتختار واحد فيهم. مثلا انا غادي ناخذ هذا. et voilà، حسبوه لي غير ب0 درهم، اللي حتاش يعني غير cadeau ما غاديش تخلصوه فيه. هو normalement كندير 57 درهم، وهنا le montant اللي وصلت ليه هو 1183 درهم. كاين اللي غادي يشوف هاد le montant غادي يقول علاش كتقولي لنا خاصنا ما نفوتوش 1000 درهم، الا فتنا يعني غادي نخلصوا 250 درهم وهي فاتها. غادي نقول لكم هذا هو le problème اللي كيطيحوا فيه بزاف البنات. كنشوفهم في des publications، في des groupes، في انستغرام، في فيسبوك، كنشوفهم انهم كيسولوا في des commentaires. شنو كيديروا؟ كيقول لك شي الا بغيتي تستافدي من واحد الكوبون ديال 15% خاص la commande ديالك انها تكون واصله 999 درهم، ياك؟ شنو كيديروا؟ انهم مني كيقربوا يوصلوا 999 درهم كيحبسوا وكيديروا هذاك الكوبون. لا، خاصكم حتى توصلوا la commande ديالكم 1070 درهم، 1080 بحال انا، عاد ديروا هذاك الكوبون باش ينقص ليكم وتوصلوا لديك 950، 940 درهم باش تخلصوا la commande وما تجيكمش la livraison 250 درهم. donc انا غادي نوريكم الطريقة كيف غادي نمشيو لهاد البلاصة. هنايا غتخرج لينا هاد la page. اول حاجة كاين هنايا هادو فيهم les informations ديالنا، يعني السمية والكنية، ال numéro التليفون خاص تكون صحيحه باش تقدروا تاخذوا la commande ديالكم، يعني من توصل انهم يعيطوا لكم، l'adresse باش يجيبوا لكم la commande عندكم حتى للدار. قبل في la vidéo قلت لكم غادي نشرح لكم شنو الحوايج اللي كيخليو تشد لكم la commande ديالكم في الديوانه. اكثر حاجة اللي انها تشد لكم في الديوانه هي اللي كانت فايته 1000 درهم. يعني الا كانت فايته 1000 درهم كتشد لك في الديوانه، واخا كتخلصي على la livraison 250 درهم كتشد لك في الديوانه. ثاني حاجة هي الا دخلوا جوج ديال les commandes بنفس السمية في نفس النهار الكازا. يعني مثلا انا دوزت des commandes الناس مثلا، وانني بجوج هذوك les commandes درتهم بجوجهم في سميتي ودخلوا في نفس النهار الكازا، واخا ان تكون بيناتهم نهار، تكون بيناتهم يومين، يعني بحال دوزت وحده اليوم وحده اخرى حتى بعد غدا عاد ندوزها ودرتها في نفس السمية، راه يقدروا يدخلوا في نفس النهار الكازا. راه كما قلت لكم راه كاينه commande اللي كدير 4 ايام، كاينه اللي كدير 6 ايام، كاين اللي 10 ايام، واخا يكون واحد الفرق ديال الايام بيناتهم راه يقدروا يدخلوا في نفس النهار في الكازا. داكشي علاش انا شنو كندير؟ انا كندوز des commandes للناس. مثلا انا عندي كاع 4 ولا 3 les commandes كندوزهم في النهار، ما كنديرهمش كاملين بسميتي، كندير وحده بسميتي، وحده بسميت ماما، وحده بسميت خالتي، مرة بسميت بابا، يعني كل وحده وفي سميت اشنو. ماشي مشكل ان تكون نفس numéro التليفون، نفس l'adresse، غير المهم انها ما تكونش نفس السميه. ملي كيجيبوا لك la commande ديالك ماشي ضروري ان تكون عندك la carte ديال هذاك الشخص اللي درتي بسميتو، خاص غير تكون مصورها بالتليفون ولا تكون عندك فوتوكوبي ديالها صافي، يعني كتوريها ليهم وصافي، هادشي اللي كاين. donc هنا غادي نحيدو هاد 8 دراهم زايدينها لينا ما كاينلاش. donc ها هي هنا مسحوها. هنايا كيقول لك باش غادي تخلص، واش ب PayPal ولا ب carte de crédit. Bien sûr انا درت carte de crédit. هنا الا شفتو غادي تلقاو les frais de la livraison انها تحسبت لينا 250 درهم. Donc باش غادي نحيدها، غادي نوريكم الطريقه، انكم غتدخلوا هاد البلاصة ديال le coupon، سواء انكم غديروا هذوك ثلاثة الحروف اللي كانوا déjà عطينا SHEIN، سواء انكم غتخدموا بالكوبون ديال ناقص 20% اللي غادي نعطيكم وما كاينش في SHEIN. Donc هو هذا، وغادي نخليه لكم مكتوب، هو صدف، S غادي ديروها majuscule والاخرين minuscule، صدف، صدف 20. غنكليكيو هنا. Voilà، غادي تشوفوا انهم نقصوا لينا 236 درهم. ها هي هنا، يعني حيدوا لينا ديك 250 درهم ولات غير 10 دراهم، وعوض ما نخلص 1183 درهم غادي نخلص غير 956 درهم. كاينه طريقه اخرى اللي تزيد تنقص منها، يعني تنقص منها الفلوس. كاينه هي هذه ديال les points. كتدخلوا هنا، كتشوفوا ال total اللي déjà جمعتو. انا ما كنت جامعه des points حتى هذا ال compte عاد درتو جديد، donc غندير واحد، ما غادي نقصوا لا والو. Voilà، غادي نوريكم هاد les points كيفاش انكم غادي تجمعوهم، وهنا غادي نوريكم كيفاش انكم تجمعوا les points. كترجعوا يعني لهاد البلاصة هنا فين كتكون هنا mes، انكم ولا moi، كتوركوا عليها، كتخرج لكم la page الرئيسية ديالكم. كتوركوا على هاد points، ومن هنا ملي كتجمعوا les points كتبقاو كل نهار انكم خاصكم تدخلوا، يعني بحال اليوم انني غناخذ point وحده، غدا ثلاثه، بعد غدا ثلاثه، وكتبقى غدا بحال هكا هكا. كيفاش كتقدروا تجمعوا les points؟ ومني كدوزوا la commande كيعطيوكم ان كل article، يعني ملي كدوزوا la commande كل article كيعطوك انك تحطي عليها التصويره وديري commentaire، يعني حتى بهادي انك كتجمعي des points. وعندك كل 100 points كينقصوا لك منها، يعني كينقصوا لك من la commande 10 دراهم. Donc هكا كيفاش انكم تقدروا تجمعوا les points، حتى هما كينقصوا لكم فلوس من غير هذاك le coupon. وصافي، هذه هي la page الاخرى اللي كطلع لينا ديال paiement. خاصنا نعمرو هذوك les informations ديال la carte bancaire باش صافي دوز la commande. في ال carte numéro كاينه la carte bancaire ديالنا، فيها واحد الارقام، je pense 12 ولا 14، هما اللي كنكتبو تماك. في البلاصة ديال la date، حتى هي كتكون في la carte bancaire، كتكون لتحت، كتكون الشهر وكيكون العام، يعني غادي نعمرو تماك. وال CVV كيكونوا واحد ثلاثة الارقام هما اللي اللور ديال la carte، هما اللي غادي تحطو تماك. وصافي، من بعد غادي نوركو هنا وغادي دوز la commande. المهم دابا شرحت لكم les étapes كاملين، واخر étape هي صافي ملي كدوزو la commande وكيقطعوا لكم فلوسها، كتبقى la commande ديالكم هنا واحد اليومين، بما انهم جمعوا لكم la commande donc emballات. ديك الساعات انهم كيعطوكم numéro de suivi. هذاك ال numéro فاش غادي تحتاجوه باش تبقاو متبعين la commande ديالكم فين وصلات. Donc غادي تانستاليو هاد l'application، من بعد ما غتدخلوا ليها غادي ديروا هذاك ال numéro de suivi اللي عطاوكم باش تبقاو تشوفوا la commande ديالكم فين وصلت، حتى تبان لكم راه صافي دخلت لكازا. نهار تبان لكم دخلت كازا، صافي راه عرفوا غادي يجيبوها لكم حتى للدار. كاينين جوج شركات ديال la livraison، كاينه ارامكس وكاينه سبيداف. سبيداف هي اللي عاد زادوها. مهم بحال بحال، غادي يجيبوها لك حتى للدار، حتى انت déjà عطيهم l'adresse وكلشي، وغادي يعيطوا لك قبل. ماشي بالضرورة انت اللي خاصك تاخدي la commande، اي واحد كان غير يعطيهم soit la carte nationale ديالك ولا كانوا مصورينها بالتليفون انهم يوريوها ليهم. وبالنسبة للوقت، شحال ديال الوقت غتوصلك la commande؟ على حسب، ما كاينش شي وقت محدد. كاين انا دوزت des commandes، كاينين شي وحدين انهم وصلوني في 4 ايام، كاينين شي وحدين في 9 ايام، 15 يوم كاع، على حساب. ولكن الاغلبية انك كتوصل ديك 9 ايام، 10 ايام، حتى 11 يوم بحال هكاك، صافي وكتوصلك la commande ديالك. دابا غادي ندوزو للطريقة الثانيه. بالنسبة للطريقة الثانيه، الناس اللي ما عندهمش la carte internationale ولا la commande ديالهم ما وصلش 1000 درهم، يعني باغيين غير des articles قلال، هنا كاينين بنات اللي مكلفين غير بهادشي، انهم كيدفعوا les commandes. هي الثقه، حيت ما يمكنش لك انك تصيفط الفلوس لاي وحده، حتى شحال من وحده يعني كتصيفط فلوس ومن بعد ما كيوصلها والو. Donc انا دايرة هاد القضية انني كندفع les commandes الناس. غادي نخلي لكم انستغرام، سواء الانستغرام ديالي ولا الانستغرام ديال SHEIN، يعني الناس اللي بغاو انني ندفع لهم des commandes، سواء في في Shein ولا Romwe، يعني خليو لي غير message وديك الساعات غادي نتواصل. وهذه هي la vidéo ديال اليوم، كنتمنى تكون عجباتكم وانني شرحت لكم كل شيء وما نسيت حتى شي حاجه. الا عجبتكم la vidéo ما تنساوش ديروا like وتابوناو بالنسبة للناس اللي اول مرة غادي يدخلوا عندي la chaîne، وخليو لي في les commentaires الا شي حاجة نسيت ما شرحتهاش ولا نتوما شي حاجة مازال ما فهمتوهاش مزيان، انني كنقرا les commentaires كاملين وكنجاوب على كل شيء. وقولوا لي شنو بغيتو تشوفوا في الفيديوهات الاخرين، يعني الفيديوهات اللي جايين قولوا لي شنو بغيتو تشوفوا. وكاينه واحد l'application اخرى اللي هي هذه Romwe، راه نفس الشركة بحال Shein، غير هي ما فيهاش الدرهم انك تخلصي بالدولار، وكيكونوا فيها des articles يعني اللي هابطين في الثمن. المهم الا كنتم مهتمين انني نشرحها حتى هي نشرحها لكم بحال Shein.